هلا ومية هلا، نورتينا وشرفتينا وعجبتينا. فدوى الله، ما تصيرين مثل صديقتك باع الجمال والانوثة والترتيب، ما شاء الله لعابه مو بنيه، الله يحفظك. انا رجل الاعمال ضياء، اخو مزعله مع الاسف، ابحث عن بنت للارتباط. هوب هوب، وين طاب ال group على التليجرام؟ اطلع منه وكافي تكذب وتتفاخر لي قدام صديقتي. اخوي دائما يحب الشاقة. لا عادي، مبين اخوك حباب، بس حباب وقلبه طيب وصادق وكريم ويحب الخير ويساعد المحتاجين، ماكو منه باب اول. الله، ما دا اعرفك، منو انت اخويا؟ دروح منا لا اطلع خياساتك كلهن قدام صديقتي. يمه، هذا القلوب اللي قلت لي عليه عطلان؟ بسيطة، اعتبريه رجع احسن من قبل. من صغري اني متعلم، شكو شي يعطل اصير حبيبتي شاطر، محظوظة تاخذني. ابني سبع، عاشت ايدك. اول تالي اليوم يسوي شغله نازل عليه وحي وما ادري اذا هيجي بعد يومين خد تجي يمنا البنية. ماما، لان موجودة صديقة مزعلة هيك يسوي قدامها لوتي. ما شاء الله، اخوك طلع ابو بيت حلو. صح، ابو بيت فوق ما تتصورين. خليني ساكته احسن. استاذ، اذا خلصت استعراض هسه من رخصتك، ضوجتني. علاوي، قصيت البضاعة من الصين؟ كم شدة محتاج؟ 4 شدات. سهل، هسه ادز لك 8 شدات. تمام. والفندق اللي بتركيا اشتري لنا اياه بس قد ما كان، هسه حول فلوس الصاحبة. تدري بي عندي الفلوس اكثر من 8، ما اهتم. ولا يقعد راحة، ابن رئيس الوزراء، التاجر، الملياردير. يا الله يا الله، هو ربع ماكو بجيبه. روح عاد، تشلبت؟ جوعانة حبي؟ هسه راح اسوي لك اطيب معكرونه بالعالم، راح تاكلين اصابعك وراها، معكرونتي بالوصف. شهيتيني كلش للاكل، واني هم راح احضر وياك الزلاطه، اليوم نعلقها. صدق كذب مزعله، تخليني البنية تشتغل جايتنا خطار، ما يصير عيب. شلون جبت لكم وجبة كنتاكي تخبل على حسابي. احنا اهم شي عندنا ياكل الضيف. الف عافية، كله على مودكم. هذا خرب عرضك، يا يوم جايب لنا اكل من برا.